يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما على الأرض أحد يقول لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله إلا كفرت عنه خطاياه ولو كانت مثل زبد البحر. صحيح الإمام الترمذي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر النساء تصدقن وأكثرن الاستغفار فإني رأيتكن أكثر أهل النار. صحيح الإمام مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أسجد على 7 أعظم، على الجبهة، وأشار بيده على أنفه واليدين والركبتين وأطراف القدمين. صحيح الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من مات ولم يغزو ولم يحدث بها نفسه مات على شعبة من النفاق أو من نفاق. صحيح الإمام مسلم. يعني ما حدث نفسه اللي هو يجاهد في سبيل الله. هذا طبعا لو كان في جهاد، إنما دلوقتي في جهاد بقى، الجهاد على المعاصي وعلى الذنوب، والجهاد الواحد يجاهد نفسه على الطاعة، دي أعظم الجهاد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيما امرئ قال لأخيه يا كافر فقد باء بها أحدهم إن كان كما قال وإلا رجعت عليه. صحيح الإمام مسلم. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن الرجل لترفع درجته في الجنة فيقول أن لي هذا فيقول باستغفار والدك لك. صحيح الإمام الألباني في الجامع. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ويل للأعقاب من النار أسبغوا الوضوء. صحيح الإمام مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال حين يصبح وحين يمسي سبحان الله وبحمده 100 مرة لم يأتي أحد يوم القيامة بأفضل مما جاء به إلا أحد قال مثل ما قال أو زاد عليه. صحيح الإمام مسلم. وقال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: أن رجل ذكر عنده نام حتى أصبح، قال الحبيب: ما قام إلى الصلاة، قال فبال الشيطان في أذنه. صحيح الإمام البخاري. يعني واحد نام عن صلاة الفجر، اتذكر عند النبي عليه الصلاة والسلام ما صلاش، قال بال الشيطان في أذنه.